واش الدراري معكم خوكم سموزو. الدراري اليوم رجعت لكم واحد الفيديو جديد عاوتاني و glitch جديد. الدراري معنا اليوم واحد ال glitch اللي شي حاجة عاوتاني ناضيه وديال التقصار. الدراري ماشي شي glitch ناضي ولكن ديال التقصار. الدراري اول حاجة نمشيو لطريقه التركيب. غتمشي الدراري لل download، غتلقى سميتو هذيك اللعيبة، داك الملف اللي شارجيتي من سميتها. غدير استخراج هنا، كلمة يطلبوا لك mot de passe. خويا mot de passe هي go 1 K، هادي هي ال mot de passe اخويا. غدير لها استخراج هنا، غيعطيك واحد الملف هكا، غدير ليه قص بحال هادي، ها هي غادي قص. غتوريك هنايا الفوق، توريك على ذاكرة الجهاز، غتوريك على اندرويد، غتوريك على ال data. غدير هنايا غادي استخراج هنا، دير استبدال. صافي خويا غيخرج معاك السكريبت بحال هكا. دابا غنمشي ل Free Fire نرجع لكم الدراري. الدراري باش يخدم معاكم السكريبت خاص تكون عندك هاد الشخصية هادي. الدراري كاينين ثلاثة السكريبتات اللي فيها. الدراري باش تخدم معاك السكريبت خاص تكون عندك هاد الشخصية هادي اللي كتشوفها دابا قدامك الناري. ثاني شخصية هي One step closer to enlightenment. هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو الدراري، بصحتكم ال glitch الدراري و peace تهلاو.